السلام عليكم متابعين سليمانية مدينتي. انا هسه كنت ماشي من المستشفى مال طواري مال مصرف مال دم، شفت ولد صراحة كلش انقهرت عليه وكسرت قلبي. هذا ولد جو بارد مطر، حتى ما تقدر اسوي له فيديو. هسه مطر خلاص وسويت الفيديو. هذا ولد يمكن من صلاح الدين. السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ علي صوتك شوية، شلونك قلبي؟ زين. من وين انت؟ صلاح الدين. شو تسوي هنا؟ ما تخاف جو باردة تمرض شيء؟ لا. شلون شو اسمه، شلون تبيع ماي هنا؟ والله قاعد ابيع مي، شو اسوي؟ ولابوك؟ ابوي ميت. الله يرحمه ان شاء الله. ولامك؟ امي متزوجة. هسه انت قاعد بيت واحد؟ لا، انا واخوي واختي ومرت اخوي. الله يحفظ صحة وعافية. ليش ما ترجع للبيت؟ ما تبيع لو شنو؟ ابيع. ارجع للبيت، عيني باردة كلش باردة. ليش ما بعد شي لو شنو؟ ما بايع. ايش قد انطيك حتى ترجع للبيت؟ هذا 5000 حبيبي، اي واحد يريد هاك عيني. الله يرزقه. هسه يقوم للبيت، قوم يلا، قوم قوم للبيت يلا. اي واحد يعرف بسليمانيه، هاي جامع ايش اسمه يم بسليمانيه، مستشفى طوارئ قديم. هذا ولد هنا خطيب يبيع مي، اي واحد يقدر يساعدها. وهاي جايب الباسكل خطيه، مكان ماله كلش بعيد. الله يصحه وعافيه ان شاء الله. هسه ولد كردي مطاي قمصله خطيه، حتى ما لابس قمصله. اي والله انا كلش انقهر على واحد فقير اشوف اللي يجي. يلا عيني قوم للبيت، قوم يلا، باردة يلا.